دائما توكلوا على الله، كونوا مع الله، رطبوا لسانكم بذكر الله، عمروا قلوبكم بالتذكر لله سبحانه وتعالى. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. دائما كونوا مع الله، الله يكون معكم وهو معكم أينما كنتم، اذكروني أذكركم. دائما دائما، حتى الله يعينكم في حوائجكم وفي تقدمكم. أكثر قدر وزعوا كتب بين الناس، تطبعون فرد كتاب جميل عقائدي أخلاقي اجتماعي ثقافي صحي أي شيء إسلامي، وزعوا بين الشباب، بين الشباب والشابات، بين البنين والبنات، ماكو فرق. توزيع أكثر قدر من الكتب حتى نعطي فرد واعي.